بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مشاهدينا الأعزاء ومتابعينا الكرام. الكابتن حسام حسن طلع بعد المباراة. دايما لما بيكون الأداء مش كويس، ودي معروفة من أيام ما كان بيدرب بعض الأندية الوسط والأندية اللي هي الغير معروفة، ما كانش بيستمر في نادي كتير. كان اي حد بينتقده بيطلع كده بيبقى عنده نرفزه واضحه وعنده عدم احتمال للنقد. دي طبيعه حسام حسن، يعني هو فاكر ان هو حتى لما كان لاعب ما كانش بيحب حد ينتقده، كان بيعتقد ان هو يعني ايه اسطوره الملاعب في كل شيء. حتى انا اذكر ان هو قام بالبصق هو واخوه ابراهيم حسن على الصحفيين مره بعد ماتش للزمالك والاهلي، كان بيلعب في الزمالك، لمجرد ان الصحفيين كانوا بينتقدوا مستواه. وطلع امبارح يقول بيسبق، بيقول لك اي حد هيفتي او هيشكك فينا يبقى ما بيحبش منتخب مصر. يعني هو خلط بينه وبين المنتخب، يعني هو دلوقتي المنتخب، حسام هو المنتخب. اي حد بيشكك في حسام حسن وابراهيم حسن يبقى بيشكك في المنتخب. ليه؟ اي حد يبقى مش عايز المنتخب ينجح. هي ده اسلوب الارهاب للصحفيين واعلاميين الراضيين عشان ما حدش ينتقده. زي ما تطلع تقول لواحد انت بتنتقد مثلا رئيس الوزراء او الرئيس، لا يبقى انت خاين او انت مش وطني. يعني ده اسلوب كده ايه، في ارهاب شويه من حسام حسن للاعلاميين. لا، النقد متاح، احنا في دوله مسموح انك تقول فيها رايك، ما فيش حاجه اسمها مش شغل العصابات، ده مش ما بينفعش. اي حد من حقه يقول رايه في اي شخصيه، والناس بتتكلم عادي. في المدير الفني خططه ايه، تغييراته ايه غلط، ما فيش حاجه، انت مش هتكتم بق الناس ومش هتمسك الناس عن الكلام. واللقطه بقى اللي هم بيشككوا فيها وطلعوا قالوا ما حصلتش، الفيديو بيفضح كل شيء. خلي بالك انا هعرضها لك فيديو بعد شويه، لكن دلوقتي دي اللقطه اهي. حسام حسن بص للجهاز الفني. هوريك دلوقتي مين اللي واقف هنا على الخط ده عشان تعرف الكذاب اللي طالع يقول لك. هو ساله، قال له الاول انت ركبك كويسه؟ قال له انا كويسه. قال له طب خلاص، يعني انت دلوقتي وقفت لاعب على الخط وجهزت تغيير وخدت قرار كراجل مدير فني انك تغير، وبعدين رايح تسأل اللاعب انت كويس ولا لا؟ بغض النظر، هو بس اللاعب ما بيتغيرش الا اذا كان كويس ولا وحش. هو اللاعب مش ممكن يتغير لما تكون انت عايز تغير طريقة اللعب اللي تتماشى مع لعب المنافس في الفترة الاخيرة. هو انت مش ممكن تغير اللاعب حتى لو كان كويس عشان ان انت تريحه او تخاف عليه من الاصابة لمباراة اخرى. هو انت مش ممكن تغير اللاعب لما هتغير مركز بمركز. مش دي برضو اسباب كلها للتغيير؟ ولا احنا ما بنفهمش كورة وانت لوحدك اللي بتفهم؟ اللقطة واضحة، راح شاور ليه، قال له انا مش طالع. عمل دلوقتي هتشوفه فيديو هو بيعمل بكتافه ان هو مش موافق للخروج. هنا بقى تعالى بص معايا، ده مين؟ ده ناصر ماهر وده مصطفى فتحي اهو. مش ده كده؟ مش ده ناصر ماهر ومصطفى فتحي واقفين على الخط ليه؟ واقفين على الخط يسالوا حسام الاول هتغير ولا مش هتغير؟ يعني انت جبت مصطفى فتحي على الخط وجهزته ووقفت الراجل، بتقلل من قيمه مصطفى فتحي ليه؟ ليه الاحراج؟ ليه قله القيمه وليه الكذب؟ انت موقف مصطفى فتحي على الخط اهو، دي معناها ايه؟ مش معناها ان انت خلاص خدت قرار ان انت تغيره. انت بتقوم لاعب يسخن. هو اللاعب عشان ينزل ده مش بيسخن وبيعمل عمليه احماء وبتجهز وبيغير هدومه وعمل ده كله، وبعدين تقول له تعالى نشوف هنسال صلاح يطلع ولا لا؟ ايه يا عم في ايه؟ انتوا بتستعمونا ولا ايه؟ انت بتستعمانا يا هرم؟ انتوا بتدخلوا في دماغنا حاجات ما حصلتش. اللقطه بتاعت امام عاشور في المباراه اللي فاتت اللي كانت واضحه خالص، فيديو الراجل ما رضاش يسلم، حسام امن الدكه، هو ابراهيم راحوا لحد عنده عشان يسلموا عليه، ما رضاش يسلم عليه، ويقول لك لا ما كانش في ده كلام كده، ده انتوا عينكم زي ما كانوا فرعون بيقول بل ايه سحروا اعين الناس، بيقول على سيدنا موسى سحروا اعين الناس. يعني احنا الناس كده عينيها اتسحرت واتعمت ما بقتش تشوف اللي انت بتشوفه؟ لا، اللقطه واضحه، وامام عاشور رفض يسلم عليك انت واخوك، خدت بالك، وما قدرتش تعمل معاه حاجه. ايوه انا اهلاوي بس انا بقول لك الصراحه. ليه؟ مش خوف من الاهلي، لا، بس انت محتاج امام عاشور وما تقدرش تستغنى عن لاعب زي امام عاشور. وامام عاشور لو استغنيت عنه ناس كتير هتنتقدك، عشان كده انت حطيت جزمه في بقك وسكت. اللقطه هنا بقى واضحه برضو، اللقطه اللي فاتت نفوها ودي طالعين ينفوها، هنا واضحه، هنا لاعب واقف على الخط عايز يغير، انت مجهزه عشان تتغير، ومع ذلك تقول لك لا ده ما كناش بنجهز. ده بيقول لك ايه؟ ده طالع مع مين؟ طالع مع المراسل بتاع احمد شوبير، يقول لك هو سال
صلاح قال له انت ركبك، اما كان بيشاور لصلاح وصلاح قال له مش مغير، لا بيقول لك ده حسام بيقول له انت ركبك سليمه، قال له اه، قال له طب خلاص تمام. يعني ايه مش فاهم؟ يعني انت كنت مجهز لاعب وموقفه على الخط عشان تسال لاعب تاني ايا كان مع احترامنا صلاح او غيره، عشان انت تساله انت ركبك سليمه ولا لا؟ وبعدين ايه نغمه اصل صلاح ما يطلعش الا لما يكون تعبان؟ يعني عادي خالص بيطلع، ما في ليفربول بيطلعوه، بس لما بيكون عايزين نغير عادي، مش شرط يكون تعبان. ممكن انا عايز اغير تكنيك اللعب، اسلوب اللعب، عايز اغير مراكز اللعب. لما يكون الفريق الثاني مثلا طلع منه المهاجم، في الوقت ده كانت الفريق غينيا بيساو الاثنين المهاجمين الاساسيين طلعوا، فانت كنت بتستغل الفرصه. ممكن تلاقي تمسك لاعب يمسك نص الملعب، يمسك كوره كويسه. ناصر ماهر تغييره كان صح بس متاخر جدا جدا جدا. يعني تغيير ناصر ماهر كان صح بس متاخر جدا جدا جدا. وبعدين حتى لو محمد هاني مش في مستواه، ليه الاصرار ان انت ما تدفعش بعمر كمال طالما انت مش عايز تلعبه؟ يا عم ما اخدته ليه؟ اخدت عمر كمال ليه طالما انت مش عايز تلعبه؟ اللقطه هنا اهي واضحه مليون في الميه ان هو كان مجهز لاعب ومحمد صلاح رفض ايه ينزل. تعالى بقى انا هوريك في اخر الفيديو، هوريك لقطه بالفيديو محمد صلاح بيشوح له بكتافه بيقول له مانيش طالع. يعني الكلام هنا واضح اهو، وهتلاقي الصوره واضحه بالفيديو تماما. لكن انا عايز اقول له حسام حسن ان تكذب كثيرا، يعني انت هتقعد تكتب كتير، هتكذب كتير، في الاخر هتتكشف. الكلام واضح. المحللين دلوقتي بيخافوا، بعضهم بيخاف ينتقد عشان ما يقولكش ده بينتقد حسام حسن، ده مش عايز المنتخب، مش عارف ايه، اسلوب الارهاب. لكن معظم الناس بتتكلم، ومع الوقت هيجي فشل واضح جدا. انت كل مره بتمشي معاك بالبركه كده. مره كسبت بوركينا فاسو 2-1 بالعافيه باداء في مصر مخيب للامال والفريق كان هيتعادل، والنهارده نجيت من هزيمه من فريق ضعيف جدا جدا جدا. احنا في مجموعه ابيض، مجموعه ضعيفه جدا، ومع ذلك انت تعادلت بالعافيه وكنت هتتغلب من بوركينا فاسو، مجموعه من اسهل المجموعات اللي موجوده في تصفيات كاس العالم كلها. ما معناش فريق خالص من التصنيف الاول ولا حتى الثاني، كلها فرق تصنيف درجه ثالثه. دلوقتي بقى تعالى بقى بعد ما وريتك الصورتين، تعالى اوريك الفيديو اللي انا بقول لك عليه اللي باينه فيه خالص لقطه محمد صلاح لما شوح وفضل يبص للجهاز الفني وشوح بكتافه ان هو مش عايز يطلع. بس صلي بينا على النبي عليه الصلاه والسلام ولايك حلو منك للفيديو. بص يا سيدي اللقطه واضحه اهي عشان بس حقوق الطبع اهو. هنا محمد صلاح اهو بيشاور على ايده، بيشاور على نفسه، بيقول له انا اطلع اهو، شوح له قال له مش طالع تاني اهو، اعيدها لك تاني والنبي اللي اعيدها لك تاني اهو. حسام محمد صلاح كل شويه يبص للجهاز الفني اهو كل شويه يبص له ساعه التغيير. تمام هعيدها لك تاني بس بعد ما تصلي على النبي. بص هنا بيشاور على نفسه وبعدين هيعمل له بكتافه ويقول له مش طالع اهو. واضحه دي بقى ولا مش واضحه؟ رفض انه يخرج ولا ما رفضش؟ هو بيقول له، لو هو بيقول له انت ركبك سليمه، بيقول له ركبي سليمه، كان هيعمل له بكتافه كده؟ يا عم كلام هيص وكلام كله كذب في كذب، ما تضحكوش علينا.